يروح معنا مشغلين على الدخان نخش نقول صوت الربا نعمل انا ما بنشتغلش بقى خدمه نخش على العيال هو صاحبي هو ده اللي بيدفع بقى العيال دولار هو بتاع بس يقول لك النهارده جاي مربوط جاي اللم الازرق جاي مش عارف ايه بتاع فين مربوط واللم الازرق جاي نخش بنعمل ايه بيجي جوه الصاله العيال الشباب ده بياخدها 50 جواز بتاع بناخد مصلحه على الجواز وبياخدها ألف جنيه.